الله. شنو شو تضحك؟ لا ماكو شيء. ها؟ كل شيء ما عندي. اذا كل شيء ماكو شو مبتسم وتضحك؟ مو لا والله ماكو شيء. ها؟ ماكو شيء. هيك يعني تضحك هيك؟ اي والله. دائما اشوفها كانت تطلع. ما ادري تضحك على شغل ماكو، تضحك على والله على الوضع هذا. ما ادري تضحك على حظك ما اي والله. ها؟ على الوضع هذا. ما ادري تضحك على هذا الذبان اللي راح ياكلنا الاكل العراقيين. ها؟ اي والله. اي ارجع. لا الشغل ماكو. شغل ماكو؟ نهائي. وين هذا الشوف هذا؟ بعد شوي يجون المرور يطلعونه. شو يردون منه؟ يطلعونه، ما ممنوع واحد يوقف. ليش؟ هاي يقول لك ممنوع. زين انت وجه المصور ما عاجبك؟ ها لا. لا ليش ما تباع اللي داير وجهك ليش؟ لا. ها؟ لا يعجبني على راسي.